ونحن اليوم بمطعم مأكولات شامية، ومطعم مأكولات شامية عاملكم شغلة جديدة بالدور الثاني، وتعالوا لنشوف. وتم افتتاح قسم العوائل بالدور الثاني. يعني ضروري تيجوا تجربوا القعدة بهالأجواء الراقية وبديكوراتها الدمشقية، وبتمسكوا المنيو وبتطلبوا الوجبة اللي بتعجبكم، وكله بالطعم السوري الأصيل. ومو بس هيك، حتى صار في حديقة ألعاب للأطفال خاصة بالدور الثاني. يعني وانتوا قاعدين عم تاكلوا وجباتكم، اولادكم بيتسلوا وهن قدامكم. ومو بس هيك، حتى في استراحة خاصة بالسيدات فقط. ومثل ما بتعرفوا يا هوانم، نحن فايتين على أجواء صيفية، ولازمكم هيك قعدة رواق بمطعم مأكولات شامية، وبتطلبوا من المشروبات الساخنة والعصاير الباردة والأكلات الشهية، وكمان في شيشة إلك انت وهي. وحتى بهذا المكان بتقدروا تعملوا أعياد ميلادكم وحفلاتكم، والكن الأولوية. كمان مو بس هيك، بمناسبة افتتاح قسم العوائل بالدور الثاني، مطعم مأكولات شامية عاملكم عرض اللي هو واحد برجر دجاج بلدي ب 600 ريال يمني. وكان معكم ابن الشام وين ما وين، مطعم مأكولات شامية، العنوان صنعاء الأصبحي، شارع المقالح، بجوار سكاي مول. وحياكم الله.